باش نعمل لكم blanc de poulet، لا هكا صدر دجاج، صدر دجاج يا جماعه. مشيت امبارح عملتها في ليم، عملت عصرة ليم، فهمت، باش تتنحك الزفوريه نتاعو وكل شيء. وخذيت زاده يا البنات، خذيت خضره شوفها حاضره congelée، خذيتها مقطعه طريفات طريفات طريفات، فهمتوا؟ وقصيت شوية بصل، شوفوا، فهمتوا؟ بصل راني حضرته باش ما نطولش عليكم ال live يا جماعه. عملت معدنوس والثوم زاده. وخلينا نعمل اكله مع بعضنا مع بوكا. نبدو بالصدر نتاع الدجاج، عملنا شوية زيت زيتونه يا البنات، فهمتوا؟ voilà شوية، ونخلطها معاها شوية زيت نباتي خاطر الزيت زيتونه قوي. نقص شوية في الغاز خاطر سخن. نمشي نزيدو عندك البصل، على خاطر البصل نحطو البصل يا البنات. انا نموت على البصل، البصل يعطي يفوح الماكلة بصراحة. نخلي شوية للبعتين الخضرة الاخرى، فهمتوا؟ ونحط شوية زاده ثوم، بصل وثوم يا البنات. نخلو زاده شوية للخضره بعتالي، فهمتوا؟ ونخلوهم البصل والثوم يتقلوا شوية. تعرفوا déjà ريحتها فاوحه، تعرفوا كي تحطوا البصل والثوم هكا يتقلوا ريحتها معنا مفوحه. لازم نخليهم يتقلوا شوية يا جماعة باش بعد تالي نزيدهم الصدر نتاع الدجاج. اسمع، تضحكوش على فولارتي، شوفوا الفولار. ما تضحكوش على، رد بالكم، رد بالكم، لا تضحكوا عليا، انتوا تضحكوا عليا تقولوا شبع فولارتها هكا زي امي سيسي. بعد يا جماعة ما تقلى الثوم والبصل نمشوا نهزوا هكا صدر الدجاج، نهزوا صدر الدجاج ونحطوه يتقلى حتى هو مع البصل والثوم. به تو تشوفوها يا جماعة ماكله سهلة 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 ماهله. به نحطوا صدر الدجاج يا بناويت يا جماعة خاطر يتبعوا فيا حتى خوتي زاده. نحطوا صدر الدجاج. اش نهزوا يا البنات؟ نهزوا الملح، نعملوا عليه رشه صغيرة ملح هكا، فهمتوا يا جماعة؟ صغيرة. نهزوا طرف فلفل اكحل زاده، تبعوا فيا étape par étape. اول مرة عملت زيت زيتونه، طرف زيت زيتونه ومعاه طرف زيت نباتي، وزدتهم البصل والثوم، خليت البصل والثوم يشحروا يتقلوا بالكدا بالكدا، وبعدين زدت صدر الدجاج. به عملت بعد ما زدت صدر الدجاج عملت الملح. تو نعمل الفلفل الاكحل يا جماعة شوية خاطر الراجل ما ياكلش الحار، شوية شوية فلفل اكحل يا البنات. ومن بعد نعملوا اسمه هذا الكركم، نهز الكركم زاده باش يصفر لنا معناتها شو اسمه صدر الدجاج. ساعات يضيع عليا الكلام يا البنات. voilà. ومن بعد يا البنات نخلطوهم باش يخلطوا مع بعضهم بالبصل والثوم، فهمتوا؟ بعدين باش نعطيهم مرشه معدنوس. يركب 66 كيف يا جماعة. هاتا نقرب لكم بالكاميرا ونخلطوهم مع بعضهم، نخلطوهم. خلينا نزيد شوية في النار يا جماعة، نخلطوهم مع بعضهم باش هكا الثوم البصل يزيد يعطيه goût اكثر، فهمتوا؟ voilà voilà نقلهم نقلبوهم، معناتها ديما نخلطوهم. الريحة فوحه مش normale يا البنات. باهي، بما ان عندنا هذه الابيض، الصدر الدجاج يطيب، نخلوه يطيب يا البنات. اسمعوني، ما زدتش الماء على فكره، الماء ما زدتش، باش نعملهم عاديه هيك. نعملوا صدر الدجاج مثلا نخلوه يطيب يا البنات. نمشي تو l'étape الاخرى، نقصوا في الغاز شويه. Voilà، نمشوا l'étape الاخرى، نغطوا عليه هكا. Voilà، هذا تو نخلوه يطيب يا البنات. نمشوا تو للخضره. نمشوا تو، قلت لكمش راني شريت الخضره يا البنات، راني شريتها حاضره، مقطعه حاضره، فهمتوا؟ Congelée خذيتها، فهمتوا؟ غير juste باش نزيدها شويه بصله وشويه ثوم ونفوحها، فهمتوا؟ نمشوا تو للخضره. الخضره زاده نعملوا لها، استنوني لحظه ترى. الخضره زاده يا البنات نزيد طرف زيت زيتونه كما عملت بكري في صدر الدجاج، طرف زيت زيتونه. انا ديما نخلط زيت زيتونه معاها الزيت هذا، الزيت العربي مع الزيت النباتي، فهمتوا؟ طرف زيت زيتونه ومعاه طرف زيت نباتي، طرف هكا، فهمتوا؟ نرجعوا، يلزمنا كل شيء لبلاصته. نمشي نرجعهم لبلاصتهم هكاكا باش ما تدخلش الدنيا في بعضها. نخلو الزيت يسخن شويه يا جماعه. ديما نعملو contrôle لل blanc de poulet هذاك، نعملو له contrôle باش معناته ما يتحرقناش. ال blanc de poulet هذا صدر الدجاج يا البنات، كيف تعملوه؟ بما اني ما عملتش الماء، بما اني ما زدتش الماء، يلزمكم تغطوه. علاش؟ خاطر هكا les vapeurs باش يرجع عليه، فهمتوا؟ هذاك علاش ما زدتلاش الماء. معناتها مش تحطيه في القلاي وتخليه، كان تخليه ال vapeur الكل يمشي، تغطيه باش ال vapeur يرجع على ال blanc de poulet، خاطر ما عملتلاش الماء. به عندك هذا زيت زيتونه وزيت الحاكم، فهمتوا؟ خلوه يسخن يسخن يسخن. Voilà déjà سخن. نهزك على طرف البصل هكا اللي قعد لنا، نحطه هنا. نمشي نهز زاده الثوم اللي قعد زاده، فهمتوا؟ نمشي نضيفه للبصل، كيف فهمتوني؟ Voilà نخلي الثوم والبصل ديما نخلي فيهم. انا من الناس اللي يخلوا البصل والثوم يتقلوا، فهمتوا؟ حتى ثم اللي ما يعجباش ال façon تاع الطياب نتاعي، اما انا راني نعمل هكاك يا جماعه. ثم اللي ما يعجبهمش كيف تحطي الثوم والبصل اللي يتقلوا هكا شويه، ثم اللي ما يعجبهاش، كل واحد وطريقته، فهمتوا؟ Voilà يا جماعه الثوم والبصل تقلوا، نقصوا في الغاز. الثوم والبصل يا بناويت تتقلوا. نمشي نهز الخضره اللي قلت لكم عليها، خذيتها حاضره، نمشي نحطها نزيدها الكتوم والبصل. ونخلطها. نخلطها مع الثوم والبصل، مع الثوم والبصل، زيت زيتونه، زيت طرف زيت حاكم، معناتها زيت نباتي، فهمتوني؟ نزيدها يا البنات الخضره هذه، تعرفوا باش نزيدها؟ نزيدها ال cube هذه، ال cube نتاع الدجاج، فهمتوا؟ باش تعطيها طعم اكثر. نزيدها ال cube نتاع الدجاج، وباش نزيدها طرف ملح وطرف فلفل كحل، خاطر هي déjà فاوحه الخضره. Voilà نزيدها ال cube هذه باش تعطيها الطعمه يا البنات، تعطيها النكهه اكثر. يا البنات يلزمكم الملح ما تحطوش برشا، تحطوا شوية خاطر ال cube هذيك راهي مالحة déjà. تحطوا شوية شوية ملح، voilà شويه، ونزيدها طريف فلفل اكحل. voilà ونبقوا نخلطوا يا البنات، نخلطوا نزيدوا في الغاز. نزيدو في الغاز يا البنات، خلها تسخن شوية. نزيدها طريف ماء الخضرة اكل اللي عملتها يا البنات، باش نزيدها طريف ماء شوية دوبلاش ماء، ما يبدا دافي، فهمتوا؟ خلينا نتفكروا هذه، نمشوا يا البنات اكل هذه. شوفوا نحب نوريكم حاجة، نحب نقابلكم الكاميرا باش تشوفوا حاجة. شوفوا يا البنات هاك الصدر نتاع الدجاج علاش ما زدتش الماء. شوفوا déjà، شفتوا ال vapeur نتاعها كيفاش رجع عليها؟ شفتوا هذاك علاش ما زدتش الماء، خاطر كي تغطيه يا معناتها يطيب بال vapeur، فهمتوا؟ هذاك علاش ما زدتش الماء. donc انا تو باش نزيد طريف قطة معدنوس. شوفوا ها، نزيدها تو قطة معدنوس معنا باش تتم بعضها. نزيد لكم بالمعدنوس وشاده التليفون يا البنات. شوفوا الخضرة زاده، انا الخضرة اللي قلت لكم عليها شفتها. نزيدوا هذا قطة معدنوس، voilà. شوفوا محلاه المنظر نتاعها يشهي. قال لك نودكم ولا نشهيكم يا حنانه. شوفوا انا نموت على الطياب يا البناويت، نموت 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 على الكوجينه. يلزمكم تسموني مباركة والكوجينه، فهمتوا؟ هذا نزيد نرجع له الوحدة، نرجع له الخطا، خليه يزيد يطيب على مهله. نمشوا تو للخضره. الخضرة شوفوها يا البنات كيفاش شفتوا الخضرة يا البنات، فيها كل شيء. خذيتها كما قلت لكم حاضره، هي déjà فيها الجيهه، صيبت الجي، معناتها شوية باش نزيد شوية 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 ماء باش نخليها شوية ماء يا البنات باش نزيد، فهمتوا؟ شفتوا فنجان القهوة هذا شوية ماء، شوي شوي، voilà يز شوية الماء هذيك بركة يزي. voilà نخلطها ونزيد لها المعدنوس ونخليها تطيب على راحتها. نزيدو المعدنوس اللي بقالنا نزيدوه للخضره، voilà، وخليها تطيب، خليها تطيب على راحتها، على راحتها، voilà. ديما نخلطو ونخليها يا بناويت تطيب الخضرة والصدر الدجاج يطيبوا على راحتهم. ما تضحكوش عليا، راني هذيك هي، راني تلقائية، راني على طبيعتي، معناتها ما تقولوش هذه شبه هكا. نمشوا حتى هي يا البنات نغطاها، نغطوا الخضرة، نقصوا في الغاز، خلوه 5 معتدلة، معناتها نخليها voilà. ديما نعملوا طله على هذه الصدر نتاع الدجاج، نعملوا عليه طله ديما ما ننسوش، وخلوهم يطيبوا على راحتهم. مادام هما يطيبوا يا حنانه نمشوا نعملوا حاجة اخرى. وين انا نمشي انتم تمشوا معايا، فهمتوا؟ استنوني، خليت ريحه يا البنات معدنوس. علاش؟ خاطر بعتري كي نحطها في الصحن لازم نعمل هكا décoration شوية معدنوس كما يقولوا فيها هكا. فهمتوا؟ خليها هكا، خلي طرف المعدنوس. ما تضحكوش عليا يا جماعة، ديما انا يا البنات كي نطيب ديما. Sur place. ديما نغسل خاطر ما نحبش هاك الحاجات اللي تتكدس لي ونبقى بعد تالي كيدني الحال، واش باش يغسل لي الماعون، واش باش يغسل لي هيك. عندي راه lave-vaisselle يا بناوي، اما نغسل بيه معون نغسل فيه بيتي، نعملها lave-vaisselle، نخدمها كي جو بدايا بيت. انا نحب نغسل بيديا، انا ما نحبش، لا، نحب نغسل بيديا كل شيء، كل شيء بيديا يا نور عينيا. شوفوا شفتها، نتلفتوا تو نمشيو للهادي. شوفها حطي كما قلت لكم يا جماعة، انا نموت على الكوجينه، نموت يا خويا، نحب نطيب بصراحة، نحب نطيب، نحب نشارككم معايا في كل شيء، نحب فهمتوني، نحب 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 على روحي. انا نموت على الكوجينه يا جماعة، نموت على الكوجينه، معناتها تقدروا تسموني بوكا مع الكوجينه ولا بوكا في الكوجينه كما تحبوا انتم. الريحة على المفوحه يا البنات مش normal يا جماعة، الريحة فوحه مش normal. يم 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 يم، قالك نودكم ولا نشهيكم يا جماعة، قالك نودكم ولا نشهيكم يا حنانه. تمنيتكم راكم بحذايا، والله تمنيتكم راكم معايا. خلينا نرجعو ترى بالنسبة للخضره سي، شفتوا كل ماء هذا الشاح، فهمتوا كل ماء شفتوه شرب. شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا بالكدا. بالنسبة للخضره ça va voilà، نمشي نطفي عليها يا البنات، نطفي عليها hop ونغطيها. نمشوا تو لل اكل هذايا شو اسمه هو هذا، صدر الدجاج. نمشوا صدر الدجاج نخلوه، تعرفوا نزيد نخلوه، هنقرب لكم كعبه. علاش نزيد نخليه؟ نحب هكا مشحر، فهمتوا؟ هك هنقربها لكم، فهمتوا؟ نحب كله يتشحر كما هكا، كما الكعبة هذه. بعدك تلقوهم كلهم تشحروا هكاكا يا البنات، تقصوا على الغاز. نزيدو نخلوه شوية اخر. الصدر نتاع الدجاج يا البنات شفتوا محلاهم، اللهم صلي على النبي يا بناوي. نهزوا يا جماعة صحيفة صحن، بسم الله. نهزو هكا طريف نتاع خضرة هكا يا جماعة، شوفوا نوريكم في الصحن طريف نتاع خضرة هكا. الخضرة باهيه يا البنات يا جماعة، يا جماعة الخضرة راهي باهيه يا جماعة. نلوج على المغرفه وهو ثم المغرفه باهي. ومن بعد تاني نجو يا جماعة الخضرة، هاي حطيت الخضرة. من بعد تاني نجي لل partie الاخرى، الشطر الاخر نتاع الصحن كيما ال restaurant، فهمتوا؟ كيما جماعة ال restaurant. ها وين انا ما عملتش معاها فريت على خاطر هي خضرة، donc c'est pas la peine les frites، فهمتوا؟ شوفوا هاك هكا، شوفوا هذه الخضرة، شوفها شوفها واضحة من هنا اسمها هو. بعدها يا جماعة يلزم نعملوا اللمسات الاخيرة. اللمسات الاخيرة نهزو هيك قطع معدنوس، رشه هكا معدنوس هكا باش يعطي منظر ازين هكا، فهمتوا؟ منظر هكا ازين هكا، فهمتوا؟ شفتوا؟ انا نحب يا خويا ال décoration، نحب الطياب، انا نحب الطياب ونحب ال décoration يا جماعة. شوفوا الصحن مش باين برشا. شوفوا ها. شفتوا؟